Okay, let's start our topic. It's talking about conservation. Conservation، خدوا بالكم إنها conservation مش conversation. Okay، في ناس بتعكس السبيلنج عشان لو جات لكم in choice مثلا، فطبعا في فرق في الرايتنج. بصوا التانية اسمها إيه؟ conversation. conversation دي المحادثة، الكلام اللي احنا بنتكلمه، لكن conservation دي معناها الحفاظ على البيئة. conservation معناها الحفاظ على البيئة، ودي من الكلمات اللي احنا كنا خدناها برضو في الليفل اللي فات السنة اللي فاتت يعني. طيب هناخد حاجة كإكزامبل، حاجة اسمها Great Barrier Reef. Great Barrier Reef. Great Barrier Reef، طبعا ريف أصلا هي جاية دايما بناخدها كحاجة اسمها Coral Reef. Coral Reef. Coral Reef كان بيبقى معناها الشعب المرجانية، الشعاب المرجانية. فساعات بنقدر نقول عليها كورال بس أو ريف بس. يبقى هي كورال ريف اللي احنا ممكن نقول عليها كورال بس، أو نقول عليها كورال بس أو ريف بس. يبقى كورال ريف أو ريف أو كورال. اوكي، فدي طبعا تعتبر بالنسبة لنا هنا ده بليس، ده مكان اسمه جريت بارير ريف. طبعا هي مش هتترجم ترجمة حرفية ده اسم المكان، ولكن هو مقصود بيها ان دي عاملة زي بارير، يعني حد او حدود، يعني حدود ضخمة عظيمة جدا متكونة من الكورال ريفز، يعني منطقة كاملة كلها كورال ريفز، كلها شعاب مرجانية، لدرجة إنها مكونة حاجز كبير وكأنه فاصل أو حدود كبيرة، فبقت المنطقة كلها سموها Great Barrier Reef. أوكي، طيب تعالوا نشوف بقى الانفورميشن اللي فيها. The Great Barrier Reef is an area of coral، أهي coral اللي هو الشعاب المرجانية، which live under the sea in an area that is 2,600 kilometers long. طلعت البارير ده طوله 2600 كيلو متر. اوكي. In the past, all of the reef used to have beautifully colored coral. في الماضي كان كل الريف ده كان متعود انه يكون فيه شعاب مرجانية ملونة جميلة. In the past. اوكي، ده اسم المنطقة اللي احنا يعني تعتبر اشهر واكبر منطقة فيها coral reef. تعالوا بقى نتكلم عن حاجة اسمها conservation challenge. ازاي نقدر نعمل حفاظ على البيئة. Are you interested in conservation؟ طبعا زي ما اتفقنا، الحفاظ على البيئة يعني معناها ان احنا نحافظ على الحاجات اللي هنسميها endangered. endangered يعني معرضة للانقراض. الحيوان ممكن تكون حيوانات animals or plants، أو area مكان أو مكان كامل ممكن يكون معرض للانقراض. We have some excellent volunteer، لدرجة إن الموضوع بقى ليه volunteers يعني متطوعين، وبقى فيه volunteer programs يعني برامج تطوعية for you if you are interested in conservation, so you can join one of these volunteer programs. في ناس مهتمة جدا بالحفاظ على البيئة، يقدروا إن هم ينضموا لأي برنامج من البرامج التطوعية دي علشان يقدروا يحافظوا بيها على البيئة. First place of conservation اسمه نيوزيلاند. نيوزيلاند. Come to New Zealand and help us preserve. خدوا بالكم احنا عندنا conservation اللي احنا خدناها من شوية بتساوي كلمة تانية اسمها preservation من كلمة preserve. يعني نقدر نجيب من كلمة preserve، طبعا preserve it's a verb. preserve دي verb. النون منها اسمها ايه؟ preservation. دي تبقى synonym لكلمة
conservation. هما الاثنين معناهم الحفاظ على البيئة. Okay. Come to New Zealand and help us preserve the country's unique biodiversity. ايه biodiversity دي؟ طبعا هي كلمة متقسمة bio اللي جاية من كلمة biology، وهي كل ما هو متعلق بالكائنات الحية، والdiversity أصلا معناها تنوع variety، يبقى يقصد هنا تنوع من الكائنات الحية اللي وصفها بإنها unique. unique معناها الفريدة من نوعها اللي مش موجودة غير هنا. فين؟ in New Zealand. So come to New Zealand and help us preserve the country's unique biodiversity. You will plant trees so that endangered birds have a far better environment to live in. طيب من ضمن اللي انت هتعمله ايه لو اشتركت معانا هنا في نيوزيلاند علشان تحافظ على البيئة النيوزيلندية؟ هتزرع أشجار. ايه الهدف؟ ان علشان الطيور اللي هنوصفها انها endangered يعني معرضة للانقراض هيكون ليها بيئة افضل انها تعيش فيها. يبقى في طيور معرضة للانقراض محتاجة trees. يبقى وظيفة الفولunteers او الفولunteer program here is to plant trees. You will plant trees so that endangered birds have a far better environment to live in. You will also help to monitor changes. Monitor طبعا هي ساعات بتيجي noun معناها monitor شاشة، ولكن monitor هنا جاية verb جاية بمعنى watch، يعني يشاهد أو يراقب. Changes in a variety of plant species in different areas. وكمان هتساعد في انك هيبقى عليك دور المراقبة او المشاهدة لعدد متنوع من فصائل النبات species يعني فصيلة، فصائل النباتات اللي موجودة in different areas علشان نتأكد من انهم safe يعني في امان. Another slightly more challenging task is cleaning beaches and helping to run recycling centers where local people can bring their waste. كمان في مهمة تانية بس هنوصفها إنها slightly more challenging task يعني مهمة فيها تحدي بسيط شوية أو فيها إثارة أو مغامرة بسيطة شوية، وهي cleaning beaches يعني تنظيف الشواطئ and helping to run recycling centers والمساعدة في إدارة مراكز recycling. What's the meaning of recycling؟ اللي هي إعادة تدوير القمامة أو المهملات، الحاجات اللي بنرميها بيعملوا لها حاجة اسمها recycling. الريسايكلينج سنترز دي where local people اللي هم الناس المحليين اللي هم النيوزيلاندرز يعني الناس اللي عايشين في نيوزيلندا can bring their waste. بيجيبوا الويست بتاعتهم يعني الفضلات او الكمامات بتاعتهم يجيبوها للريسايكلينج سنترز عشان يعملوا لها اعاده تدوير. ده دور البروجرام اللي في نيوزيلاند. Again New Zealand program. Come to New Zealand and help us to preserve or conserve the country's unique biodiversity. You will plant trees so that endangered birds have a far better environment to live in. You will also help to monitor or watch changes in a variety plant species in different areas. Another slightly more challenging task is cleaning beaches and helping to run recycling centers where local people can bring their waste. ده كده بارت الخاص بنيوزيلندا. طيب نشوف بليس تاني. تايلاند. تايلاند خدوا بالكم ان التي اتش في النيمز بنقراها على انها تي عادي، يعني ما اسمهاش هنا تايلاند، لا هي اسمها تايلاند. تايلاند عادي. Thailand, here in Thailand, we're involved in caring for elephants that used to take tourists on rides around big cities.
هنا بقى في تايلاند إحنا داخلين أو يعني متعمقين في العناية أو في رعاية مين؟ elephants. يبقى هدف البروجرام بتاع تايلاند، الهدف منه هو الدخول أو الاشتراك في العناية أو رعاية الأفيال that used to take trusts on rides around big cities اللي كنا بنستخدمهم علشان السياح يركبوهم ويلفوا بيهم المدن. ففي تايلاند في حاجة كده، نوع من أنواع السياحة إن في أفيال زي ما هنا كده بيركبوا خيول، يعني ساعات تروحوا أماكن كده فتلاقوا خيول أو حصينة يعني علشان الناس تركبها كده وتلف بيها. في تايلاند الموضوع موجود بس elephants أفيال. فالفكرة هنا بقى إن هم عايزين يعتنوا بالأفيال اللي بتاخدوها علشان تلفوا بيها السياح في المدن. You will monitor تاني أهي. You will monitor the elephants' progress as they start their new lives in the forest. الواضح إن إحنا عايزين ناخد الإليفانتس دي، أوكي، ونرجعها تاني forest يعني الغابة. لما نوديها الغابة هيبقى لازم نعمل لها مونيتور برضو، يعني ووتش، يعني نراقبها علشان نراقب الإليفانتس بروجرس، يعني تقدمها في حياتها الجديدة في الغابة. ليه بنعمل مونيتور؟ To make sure that they're healthy and happy، عشان نتأكد إنهم صحتهم كويسة ونتأكد إنهم مبسوطين. يبقى مش بس نوديهم ونرجع، إحنا هنوديهم ونراقبهم، نطمن عليهم. أوكي. These unique and beautiful creature. unique تاني أهو، أي حاجة مش موجودة غير في مكان واحد نوصفها بإنها unique. These unique and beautiful creatures يعني مخلوقات. وصف الإليفانت هنا إنها مخلوقات. هذه المخلوقات الجميلة الفريدة اللي مش موجودة في حتة تانية. Love to play with our volunteers. بتحب تلعب مع المتطوعين نفسهم اللي موجودين في البروجرام almost as much as they love having a bath in the river with them. لدرجة إنهم بيحبوا ياخدوا معاهم باث يعني حمام، يعني بينزلوا يستحموا مع بعض في الريفر، في النهر. طبعا انتوا عارفين الافيال بتنزل كده تغرق جسمها بالميه، فبينزلوا هم والفولنتيرز ويعملوا اكشن يعني. ده البروجرام الخاص في تايلاند. Let's read it again. Thailand. Here in Thailand, we're involved in caring for elephants that used to take tourists on rides around big cities. You will monitor the elephants' progress as they start their new lives in the forest to make sure that they're healthy and happy. These unique and beautiful creatures love to play with our volunteers almost as much as they love having a bath in the river with them. ده كده البروجرام اللي موجود في تايلاند. في بليس تاني اسمه برازيل. اوكي، برازيل. In Brazil بقى، Brazil is well known for its amazing biodiversity. biodiversity تاني، ايه biodiversity؟ زي ما اتفقنا biodiversity يعني تعدد الكائنات الحية اللي عندها. well known طبعا دي synonym of famous. اوكي، synonym of famous. اوكي، يبقى عندنا هنا well known or famous. famous for or well known for its amazing biodiversity، يعني مشهورة بيه. famous for or well known for عشان أحط وراها الحاجة اللي هي مشهورة بيها. برازيل is well known for its amazing biodiversity، يعني فيها تعدد من الكائنات الحية الرائع جدا. However it means but. في هنا contrast تناقض. However the native inhabitants معناها السكان
native اللي هم الأصليين اللي هم أصحاب البلد. native inhabitants of the Amazon. في هناك نهر كبير اسمه الأمازون، فبنقول إن السكان الأصليين اللي هم في الأمازون في البرازيل face، طبعا face هنا جاية verb، بيواجهوا exactly the same threat as the rainforests. بيواجهوا نفس التهديد اللي بيواجه الرين فورست. الرين فورست دي اللي هي الغابات الاستوائية، الغابات الممطرة الاستوائية. بنفس التهديد اللي بيهدد الطبيعة في الغابات الممطرة الاستوائية هو نفس التهديد اللي بيهدده الطبيعة هنا برضو للأمازون. They are also fighting for their survival. فهم بيحاربوا من أجل بقائهم على قيد الحياة. بيحاربوا من أجل البقاء. طبعا كلمة survival يعني البقاء حيا، يعني اللي يفضل عايش على وجه الحياة. You can help the native inhabitants. طب الفولنتيرز بقى في البروجرام ده هيعملوا إيه؟ You can help the native inhabitants to preserve. أهو هو مشكلة هنا في الناس نفسهم بقى. إحنا عايزين نحافظ عليهم، نحافظ على اللي فاضلين، السكان الأصليين بتوع الأمازون دول. فالفولنتيرز بيعملوا إيه؟ بيساعدوا النيتيف inhabitants to preserve their languages بإنهم يحافظوا على لغتهم. طب هنحافظ على لغتهم إزاي؟ in digital form. هنحافظ عليها بشكل ديجيتال. ديجيتال احنا بنترجمها بالعربي يعني معناها بشكل رقمي. يعني ايه بشكل رقمي؟ يعني اي حاجه بتتسجل الكترونيه مش يدويه. هو يقصد هنا تسجيل صوتي، يعني ديجيتال فورم، يعني يسجلوا اللغه بتاعتهم متسجله صوت وصوره على الموبايل، على الكاميراز. اوكي. فورم فور، طبعا عايزين يعملوا كده لمين؟ for future generations. generations الأجيال المستقبلية لما يجوا يعرفوا لغة أجدادهم اللي هم السكان الأصليين للأمازون. That's our topic of Brazil. So Brazil is well known or famous for its amazing biodiversity. However, the native inhabitants of the Amazon face exactly the same threat as the rainforests. They also fighting for their survival. You can help the native inhabitants to preserve their languages in digital form for future generations. اوكي كده. في topic تاني بقى. لما نروح للإليفانتس هنكتشف إن عندنا two kinds of elephants. Asian من Asia، Asian elephants and African elephants. في أفيال آسيوية وأفيال أفريقية، وفي difference ما بينهم. زي ما احنا شايفين الافريكان elephants والايشيان elephants لما بنشوفهم في صورة بنكتشف ان في difference ما بينهم. لو بصينا شوية في الصورة هنلاقي ان في تقريبا difference في حاجتين ملحوظين. ear size، واخدين بالكم؟ ear size. what are the differences؟ ear size here and here. عندنا هنا في يعني حجم الايرز مختلف. كمان هنلاقي ان في هنا حاجه اسمها تاسكس اللي هي الانياب العاجيه دي بتكون موجوده في الافريكان مش موجوده في الايجين. بصوا هنا ما فيش ازاي. يبقى ده تقريبا الديفرنسز الواضحه. ديفرنس في السايز اوف ايرز، وديفرنس في وجود التاسكس دي اللي هناخدها دلوقتي بالتفصيل. اوكي. طيب نشوف ايه اللي هو عايز يقوله لنا بالنسبه للديفرنسز between Asian and African elephants. Did you know that elephants live in both Africa and Asia؟ كده احنا عرفنا ان هم عايشين هنا وهنا. اوكي، بس زي ما هم عايشين هنا وهنا فهم كده ليهم صفات مختلفة. When you first see elephants from these two places، أول ما نشوفهم
بين المكانين، يعني لما نشوف الأيشيان والأفريكان elephants you might think that they are exactly the same as each other، كأنهم زي بعض بالظبط. but they are not، لكن لا مش مظبوط، هم مش زي بعض. African elephants are slightly larger than Asian elephants. احنا لو بصينا في الصورة تاني كده هنلاقي الأفريكان هو أكبر من الإيشيان، صح؟ بس إيه؟ حاجة بسيطة. slightly larger than Asian elephants. While African elephants' ears are usually far bigger than the Asian elephants. الأفريكان الإيرز بتاعته أكبر، أيوه، وأكبر إيه كمان؟ حاجة كتيرة ملحوظة. Okay. Only male elephants have tusks. التاسكس دي اللي هي الأنياب بقى اللي قلت لكم عليها، اللي احنا شاورنا عليها دي أنياب بتكون معمولة من العاج، يعني هي مصنوعة من العاج يعني. Only male elephants have tusks. male يعني الذكور، الأفيال الذكور فقط هم اللي عندهم tasks. يبقى اللي عندهم أنياب دول هم الذكور فقط، ده في العادي كويس. however، وقلنا however يعني but، يعني contrast. female African elephants have tusks too. يعني لو رحنا في آسيا هنفهم إن الميل elephants عندهم tusks والفيميلز لأ. في الأفريكان لو رحنا أفريكا هنلاقي إن ميل أند فيميل، عشان كده خدناها سمة مميزة هنا، عشان الأفريكان الميل والفيميل عندهم tasks. female African elephants have tasks too and they are almost as big as the male elephants، وكمان في نفس الحجم تقريبا بتاع التاسكس بتاعت الميل. Okay, these are the differences between Asian and African elephants. What are the differences between Asian and African elephants? When you first see elephants from these two places, you might think that they are exactly the same as each other, but they are not. African elephants are slightly larger than Asian elephants, while African elephants' ears are usually far bigger than Asian elephants. Only male elephants have tusks. However, female African elephants have tusks too, and they are almost as big as the male elephants. Okay, that's all about creatures and about preservation or conservation، الحفاظ على البيئة. Okay, that's our lesson for this session. Thank you.